أفضل فكرة لرسم الجبال بالطريقة الاحترافية وألوان الأكريليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحية طيبة لكل أحبابي في درس جديد وحلقة جديدة. في البداية غنبدأ بتخطيط الجبال. العملية غتبدأ بتخطيط الجبال وغتنتهي بأشجار وبيوت ومروج. أبعاد بسيطة سهلة. شوفوا الجبل الأول وخطوط توازي بالنسبة للجبال الأخرى، والبيوت والأشجار اللي غتمشي على خط أفقي، ثم غتجي تحتها بيوت ومروج اللي غنسد بها المنظر الطبيعي ديالي. كنظن بأن هاد العملية ديال التخطيط سهلة. نبدأ بتلوين السماء، اللون الأزرق والبنفسجي، ولاحظوا درجة ديال اللون. طبيعة الحال دائما كنخفف باللون الأبيض لأن درجة اللون الأزرق قوية جدا، ما تعطينيش مثل هذا اللون، لذلك كنحاول نخفف بالأبيض، والتركيبة ديال الأبيض دائما داخلة في الألوان. شوفوا المستوى اللي درت فيه اللون الأزرق الطبقة الأولى، والدرجة الثانية الآن غنبدأ نخفف على مستوى خط الأفق بإضافة اللون الأبيض على التركيبة ديال اللون. تلوين بفرشاة الأنجلو كالعادة، ونحاول نخفف دائما اللون على الجهة ديال خط الأفق. خط الأفق عندنا هنا في المنظر هو الجبل الأول، نقطة ديال التلاقي ما بين لون السماء والجبل خط الأفق. لاحظوا تلوين العملية سهلة. ندير اللون الأسود والبنفسجي والأزرق دائما، ونحاول ندير طلاء للجبل. شوفوا العملية بنفس الفرشاة، طلاء سهل. غنحاول نخفف اللون كل ما هوت بدرجة، نحاول نخفف ونضيف عليه اللون البنفسجي. شوفوا لتحت كيفاش غنضيف اللون البنفسجي وازرق خفيف، والابيض كذلك باش نخفف الدرجة. على الجهة اليمنى كنضيف البنفسجي، ودرجة اللون راه ما تبانش لكم الان لان باقا الصباغة ما نشفاتش. غادي نشوفوا درجة اللون من نيت نشف الصباغة. الآن غنحاول نبدل الطبقة، نضيف اللون البنفسجي والأبيض، ثم نضيف الأزرق والبنفسجي مرة أخرى. شوفوا هاد الدرجتين كيفاش غنبدا ندير طلاء للجبال الأخرى. لتحت غادي ندير اللون الأخضر والأزرق والأسود لتحت باش ندير مروج خضراء لتحت، لذلك غنبدل اللون ونحاول نركب اللون لتحت مع الألوان الفوق، لأن هذا جبل واحد الفوق فيه ثلوج والتحت غتكون مروج. غتشوفوا هذه العملية من بعد من غنبدا نوزع في ألوان الضوء. الجهة اليمنى كذلك غنحاول نضيف الأزرق والأسود. شوفوا التركيبة ديال الألوان دائما، حاولوا تشوفوا معايا التركيبة، وهاد الألوان ما غتبانش لكم حتى تنشف مباشرة. والتركيبة ديال الألوان هي كنبدل غير لون أو اثنان باش نبدل طبقة، راه التركيبة نفسها كما قلت. هنا غنحاول نبدل من اللون الأزرق، نضيف الأزرق ونضيف شيء من الأسود، والتركيبة تقريبا ديال الألوان تتشابه، إلا أن طبقة اللون كنغيرها من جهة لجهة. لتحت غندير اللون البرتقالي لأن هذا اللون فراش لمروج غتكون لتحت وحقول، لذلك غندير هاد الدرجة ديال اللون كفراش للألوان تحت. توزيع ديال اللون بفرشاة الأنجلو دائما. وشوفوا الحدود ديال اللون البرتقالي لتحت غادي نحاول نديرو في خط أفقي تحت مباشرة تحت الجبال، لأن هاد المساحة كلها غتكون مروج وغتكون كخلفية للأشجار والبيوت، لذلك خاصني نعدل لها خط أفقي لتحت يبين الحدود ديالها. إلا لاحظتوا معايا شوفوا الحدود ديال اللون البرتقالي لتحت. غادي نبدا الآن في رسم السحب. غندير لون أزرق وبنفسجي وأسود وأبيض. شوفوا الدرجة ديال اللون رمادي تقريبا مع أزرق وبنفسجي، وضيف ليه حتى اللون تركواز قليل من اللون تركواز لتحت. اللون بنفسجي غنضللو باللون البنفسجي لتحت باش ندير ليه ظل. ولاحظوا هاد الانعكاس ديال هاد السحب اللي بديت فيها
تجر من اللون ديال الجبال اللي في المقدمة ديال الصورة. حاولوا تقارنوا ما بين اللون البنفسجي واللون اللي كاين في الجبل لتحت، غادي تلقاو بان هاد الاضاءة جاية من الجبل لتحت. الان نبدا نخفف في اللون باضافة الابيض، يبقى اللون نفس الطبقة تقريبا ولكن بعد التخفيفات اللي غندخلها في هاد التركيبة. ندير البنفسجي مرة اخرى نفس اللون اللي درته في السحب الاولى ونوزعه لتحت، ونحاول نبدا الان باللون ابيض واصفر. شوفوا طبقة اللون الابيض والاصفر بديت بها هي الاولى باش ندير اضاءة من الفوق، وشوفوا الحدود ديال الاضاءة اللي غنبدا نوزع في السحب بفرشاة الانجولو. شوفوا كيفاش غنبدا نوزع في اللون الاصفر بطريقة خفيفة باش ندير اضاءة من الجوانب، وهذه غير الالوان الاولى. غنضيف اللون الابيض باش نخفف اللون الاصفر، وضروري دائما نغير من اللون، ضربة اثنان نغير من اللون، ما نخليش نفس الطبقة باش نحظى بالتنوع اللوني في المنظر ويكون غنى لوني في المنظر. وهذا هو المقصود في المناظر الطبيعية، دائما الغنى اللوني كيلعب دور. نفس الطريقة غادي نبدا ندير في الإضاءة بإضافة اللون الأبيض. لاحظوا غنعاود نأكد اللون أبيض وأصفر على الجوانب تقريبا نفس الدرجة ولكن خفيفة شيئا ما على اللون الأول. شوفوا التوزيع ديال اللون الأبيض، نعاود نأكد اللون الأبيض على الجوانب باش يكون تدرج. الآن غندير لون بنفسجي وأحمر خفيف قرب اللون الأصفر. شوفوا كيفاش غادي يبدا يبين لي في السحب الآن، وكيفاش غتبدا تبان الإضاءة والتدرج اللوني في السحب بطريقة رائعة. هاد اللون بنفسجي اللي ضفت لي شيء من الأحمر خفيف، يبقى اللون بنفسجي مدرج مع اللون الأصفر، بالتالي غيعطيني واحد الشكل رائع وغادي يحدد لي المعالم ديال السحب. الآن غندير لون أبيض على اللون الأزرق اللي كاين في السماء باش نخفو، ونبدا نوزعو كذلك على مستوى خط الأفق، راه قريب من رأس الجبال باش يبين إضاءة تما للسحب وانعكاسات ضوئية. كذلك سحب مضيئة هنا في هذه المساحة بنفس الفرشاة، ونوزع كذلك الفوق وفي الجوانب باش نغني هذه المساحات اللي بقات فارغة في اللون. تقريبا راه نفس عائلة اللون الأزرق بإضافة الأبيض فقط. ثم نبدأ الآن في تفاصيل الجبل. غندير لون بني فيه أسود وبنفسجي وأحمر وأصفر وأبيض، عطاوني هاد الدرجة ونبدأ نوزعها. شوفوا طريقة التوزيع وكيفاش نحاول نحدد المساحة اللي غنوزع فيها هاد التفاصيل ديال الجبل بالفرشاة الأنجولو. طريقة ديال توزيع هاد التفاصيل بالفرشاة مسطحة كالعادة لأنها كتعطيني موتيف، وحاولوا تشوفوا العملية ديال التوزيع كيفاش كتعطيني الموتيف. نخلي دائما فراغات باش يبقى لون الظل باين وتبان التفاصيل من الفوق، ونبدا نحدد المعالم ديال التفاصيل بنفس الطريقة غنمشي عليها وقاع المساحة ديال الجبل. ولاحظوا كيفاش كنغير اللون مرة كنحاول نغير اللون بإضافات خفيفة للألوان، أحيانا الأحمر أحيانا البنفسجي وهكذا. إلا لاحظتوا دققتوا في اللون كتلقاو الاختلافات اللونية على طيلة توزيع التفاصيل. كل هذه المدة اللي غنوزع فيها التفاصيل راه كنغير من طبقة اللون كل لحظة وحين. شوفوا هنا كيفاش ضفت لون أبيض وأحمر وبنفسجي، غير من الطبقة الأولى، ثم نحاول نغير تاني هنا على الجوانب ديال الجبال، ندير خطوط متوازية ملتوية بجرات من فرشاة الأنجولو كتحدد لي التحديدات والتفاصيل ديال الجبل. شوفوا كيفاش كنحدد، والطريقة باش كنخدم سهلة وبسيطة باش نعطي الموتيف ديالي، ولكن دائما نخلي لون الظل لاعب الدور ديالو، لأن بدون لون الظل راه ما ناخدش هاد الموتيف وما نحضرش بهاد التفاصيل تماما. غادي نبدل الآن الطبقة،
بإضافة الأحمر والبنفسجي على نفس الطبقة والأبيض، نوزعها على الجبل اللي لاصق في الجبل الكبير. لاحظوا التوزيع، طريقة التوزيع. نضيف كذلك هنا البنفسجي والأبيض. الآن اللون البرتقالي، شوفوا التغييرات كيفاش كنغير. الآن غنضيف اللون البرتقالي مرة أخرى والأصفر، ونضيفوه على المساحات الأخرى اللي درت. غيعطي واحد الإضاءة لألوان السحب، غتكون ضاربة في ديك الجهة، بالتالي غنبين الانعكاس. الآن غنجيب لون أزرق وبنفسجي وأبيض، وغنضيف عليهم نفس الطبقة الأولى ديال اللون. غادي نحصل على هذا اللون، ونبدا نوزع في تفاصيل أخرى، غنداخلها مع التفاصيل الأخرى. هذه ثلوج ولكن مغطاة بظل، ما غاداش تبرز وتبان حتى غندير لون آخر غتشوفوا من بعد. غنحاول نشوف لها أماكن اللي غنوزعها فيها باش نحظى بالغنى ديال الثلوج هنا في هذه المساحة، ونغطي المساحات الفارغة ديال لون الظل. وبطبيعة الحال دائما راه كنحافظ على واحد النسبة ديال لون الظل اللي في الأخير غتشوفوا كيفاش غنوزع واحد الطبقة مغايرة. الآن غنبدا في الإضاءة الصحيحة الأخيرة اللي غادا تعطيني الفارق في هذا المنظر، لون أصفر وأبيض. شوفوا طبقة اللون، نبدا نديرها على الجهة اليسرى، غتعطيني الانعكاس أولا ديال ألوان السحب، ثانيا غادا تحدد لي المعالم ديال هاد الجبال الرائعة اللي في هذا المنظر. وأحيانا كنضيف اللون أبيض باش نعطيها الإضاءة أكثر، لأن اللون أصفر ما كيعطينيش الإضاءة 100%. حتى نضيف لي اللون أبيض كيبان مشتعل كما يقال، لون مشتعل. ولاحظوا انتم كتشوفوا ملي كنوزع الطبقة كيفاش كتبان في الجبل. نحاول نوزع على الجهة اليمنى كذلك، ضربات دائما بنفس الفرشاة، فرشاة الأنجلو. ونحاول نلعب بالفرشاة، أحيانا نضرب بضربات مسطحة، أحيانا برأس الفرشاة باش ندير شكل ديال العروق وبعض الخطوط اللي غتعطيني الموتيف والتحديدات. دائما حاولوا تلاحظوا في توزيع ضربات هاد الموتيف في الجبل بنفس اللون. نحدد المساحات اللي غيكون فيها لون الثلوج، وبإمكاني في الأخير نوزع اللون الأبيض، ولكن ما غنديروش هنا في هذه الحلقة، لأنني أكثر كما أقول دائما على أحبابي تفاصيل. لذلك بإمكانكم تضيفوا اللون الأبيض بجانب اللون الأصفر، دائما تمشيوا للجوانب ديال اللون الأصفر باش تبينوا مساحات مضيئة. غادي نرجع للون الأول اللي بديت به، لون أبيض وبنفسجي وبني خفيف، غنوزعوا على الجهة اليمنى كذلك باش يكون كتكملة للألوان اللي على الجهة اليسرى. بالتالي غيكون واحد الترابط ما بين الجهة اليمنى والجهة اليسرى، كاين واحد الفارق بيناتهم كيبين الشكل ديال الجبل والتحديدات ديال الجبل. ولاحظوا كيفاش غنبدا نحدد في المعالم باش نعطيه البعد الثلاثي ديالو ويبان على شكله. بمجرد ما نبدا نلتمس في اضاءات وضربات اللي غتحدد لي البعد الثلاثي في هاد الجبال. الان غندير المروج، نبدا في المروج باللون الاخضر اللي ضفت ليه اللون ازرق وضفت ليه اللون ابيض باش يعطيه هاد الدرجه، لان الطبقه ديال اللون الظل تقريبا من نفس العائله ديال هاد اللون. ما درتش ليها الاخضر 100%، درت الاخضر والازرق والاسود، عطاني الطبقه. كذلك ملي غنبدا نعطي الاضاءه نفس التركيبه نضيف عليها الابيض تعطيني هاد الدرجه ونوزعها. وحاولوا تفهموا معايا هاد التركيبه وهاد التشكيله ديال العمل. ونحاول نبدل طبقه اللون احيانا باضافه الابيض او اضافه الازرق او الاخضر. الان ضفت اللون الاصفر باش نبدا في التوزيع ديال المروج على الجهه اليمنى في الجبل اللي على اقصى اليمين. لاحظوا الطبقه كيفاش تغيرت ديال اللون الاخضر. ثم كتشوفوا كيفاش كنغير دائما طبقه اللون باش نحظى بالتنوع اللوني في المنظر، ويكون عندي المنظر واقعي وله قانون في
عملية توزيع الألوان. شوفوا الدرجة وكيفاش كنوزع نفس الطبقة اللي كانت على الجهة اليسرى، ضفت لها اللون أصفر أوكر باش تعطيني هاد الدرجة. الآن غادي نخفف نفس الطبقة بإضافة الأبيض والأصفر ونضرب من الفوق. دائما نحاول نعطي إضاءة كذلك في الألوان الأولى. شوفوا التوزيع بفرشاة الأنجولو وكيفاش كنحدد الموتيف. ولا لاحظتوا على الجهة اليمنى في الجبل خليت فراغات ديال اللون باش يبقى لون الظل دائما. وانا هذه المسألة دائما كندرجها لكم في حلقاتي في توزيع لون الضوء وطريقة توزيع لون الضوء في المنظر. دائما خاصني باش نحظى بالواقعية خاصني نخلي واحد النسبة ديال لون الظل. الآن غنوزع ألوان الأشجار، اللون أسود وأخضر. شوفوا درجة اللون، كاع المساحات اللي خططت فيها الأشجار غادي نوزع فيها هاد اللون وندير خلفية ديال الأشجار، ما تبقاش ديك المساحات فارغة. ضروري غندير واحد الخلفية ديال الأشجار نوزع فيها اللون باش تبان كلها غابة وشادة في هاد البيوت وهاد المنازل، وتعطيني يعني تحديدات لكل عنصر في هذا المنظر باش نخدم على خاطري. الآن غنوزع لون برتقالي في سقف المنازل بفرشاة الأنجولو مرة أخرى. وهاد الدرجة ديال اللون البرتقالي قوية تقريبا رقوة من اللون لتحت ديال البرتقالي، ولكن غنديرها فراش فقط لأنني غندير لون آخر نخففه بإضافة الأصفر. غتشوفوا كيفاش غنوزعو هاد الطبقة نحاول نديرها كفراش كما قلت. وغنوزع الآن لون أخضر على الأشجار. شوفوا طريقة توزيع الإضاءة في الأشجار بفرشاة الأنجولو. غنوزع لون أخضر، طبقة رائعة درت فيها لون أخضر وأصفر وأبيض عطاتني هاد الدرجة. نوزع الإضاءة على الجهة اليسرى دائما كما أقول، دائما كنحترم قانون الإضاءة في أي منظر. الطبقة الأولى ديال لون الإضاءة شتوه كيفاش داير تقريبا، راه كينتمي الألوان ديال الجبال، منفوتش القانون المعمول به. دائما نفس الطبقة ديال اللون ونفس الطريقة ديال التوزيع، كنخلي فراغات ما بين اللون الأسود والأخضر للأشجار باش يبقى يبان الموتيف ديال الأشجار. نحاول نوزع بخفة وبرشاقة ونباعد الألوان ونضرب ضربات خفيفة، ما نضغطش على الفرشاة نحاول نملأها بالصباغة باش تعطيني اللون بدقة. الآن نضيف اللون أصفر وأبيض على نفس الطبقة ونوزع الإضاءة الدرجة الثانية ديال اللون. وشوفوا كيفاش كنوزع على الجهة اليسرى دائما. وانتم كتشوفوا وكتمتعوا وكتستافدوا بهذه التقنيات. ما تنسوش أحبابي الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس والبارطاج بين أحبابكم وأصدقائكم لتشجيع المحتوى ولتشجيع قناة مصدق رسم كما أقول، لأنها تحتاج إلى تشجيعكم. وتحياتي دائما الخالصة لكل متتبعي قناة مصدق رسم. غندير اللون الأزرق والبنفسجي وأبيض، غنديرو كظل للبيوت في الجهة اللي على الظل، والجهة اللي في الإضاءة دائما كتمشي على نفس المنوال ديال المنظر. كنخلي اللون أبيض الاتجاه ديال الإضاءة، اللون اللي على الجهة اليمنى كندير فيه هاد الطبقة لون أزرق وبنفسجي وأبيض باش نعطي ظل للبيوت. ولاحظوا كيفاش كنضلل المساحات اللي تحت القرميد. الآن غنبدل طبقة اللون البرتقالي في القرميد بإضافة اللون أصفر وأبيض لنفس الطبقة باش نحدد اللون البرتقالي في القرميد ونعاود طبقة ونأكد اللون. وشوفوا مني عاودت اللون دابا كيفاش ولي يبان اللون البرتقالي صافي وقوي في القرميد. ثم ندير لون الطريق لون ترابي فيه اللون أحمر وأصفر وأبيض وضفت ليه حتى البنفسجي. رسم الآن النوافذ باللون أبيض وأزرق وبرتقالي دائما من نفس عائلة الألوان ديال الظل.
والوان الفراش والالوان اللي كتناسب المنظر. لون النوافذ ابيض كما قلت وازرق وبرتقالي، بحكم ان البيوت فيها الازرق والابيض والبرتقالي. ولاحظوا هاد التركيبه ديال اللون كنضيف عليهم اللون اسود لانه لون ظل. الان غنبدا في توزيع لون برتقالي خفيف، خف من الطبقه اللي درت في الفراش. لاحظوا باش نبين المروج. شوفوا الضربات ديال فرشاة الانجولو بالخطوط الافقيه اللي غتحدد لي الشكل ديال الحقول، وغيبانوا حقول. لاحظوا بضربات افقيه، ودائما نجي حتى للجوانب ونخلي فراغات للون الظل باش تبان الاضاءه ويبان الشكل ديال الحقول. غنمشي على نفس الطريقه، لا على الجهه اليمنى ولا على الجهه اليسرى. شوفوا كيفاش غنوزع، نمشي على نفس الاتجاه خط افقي، ونخلي دائما واحد الفراغات خفيفه غتبين العمق ديال اللون، ما يبقاش يبان هذا اللون طاغي ويغمق لي على اللون لتحت. بالعكس غادي نخلي واحد الفراغ بيناتهم. ولاحظوا الفراغ اللي كيبين لي الحقول. نعاود نضيف طبقه اخرى باضافه الابيض. دائما كنحاول نضيف الابيض والاصفر، خصوصا الابيض اللي كيعطيني قوه لهذا اللون باش تبان الحقول وتبان تدرجات ديال الحقول ويبان شكل الحقول. الان غنوزع هذه الاضاءه في الجوانب فقط. نحاول نخلي مساحات كبيره للون لتحت باش يبان اللون الاصفر من الفوق وتبان الاشكال ديال الحقول تماما. شوفوا كيفاش كندير الخطوط المتوازيه باللون الاصفر باش نبين المروج، ونمشي حتى للحدود ديال هاد الحقول باش نبينها من الجوانب ديالها وتبان نحدد المساحه ديالها بهاد الضربات. دائما فرشاة الانجولو كتحدد ليا الشكل ديال الموتيف ديال جميع الاشكال اللي كنرسم، لان هاد الفرشاة رائعه في التحديد. الان غندير اللون الاخضر، غنوزع لون اخضر نبين فيه مروج، ونبين كذلك بعض الحشائش وبعض الشجيرات الصغيره بجانب المنازل. وفي هاد الحقول ضربات ديالها خفيفه باللون اخضر واسود واصفر، يعني لون خفيف غير غامق. شوفوا كيفاش كنحدد اللون الاخضر كذلك كنخففه من جوانب اخرى. ثم نلون الجذوع ديال الاشجار باللون اسود واحمر، وغندير ليها ظل لتحت. نوزع الجذوع بطريقه خفيفه، نحاول نحدد المساحه ديال الجذع والجذوع الاخرى اللي شاده في الاوراق بطريقه خفيفه، ونوزع الظل تحت. غنديرو بالبنفسجي والاسود والازرق بالنسبه للشجره اللي على اقصى اليسار، وكذلك الشجره اللي على اقصى اليمين. شوفوا المساحه اللي شاد لي هنا الظل ديال الشجره في الطريق، وكيفاش غنوزعو بطريقه خفيفه. ندير بعض الرتوشات بجانب البيت، ثم ندير ظلال للاشجار على الجهه اليمنى بنفس اللون، اي الاسود والبنفسجي والازرق، بطبيعه الحال الابيض. دائما الرتوشات لتوزيع الظل في هذه المساحات نحاول نغني حتى اوراق الاشجار على الجوانب، المساحات اللي بقاو فارغين ما بين البيوت ونقطه التقاء الاشجار، ثم بعض الشجيرات والحشائش بجانب البيوت باللون اسود واخضر مره اخرى. المهم غنغني هذه المساحه بالمروج والحشائش والتفاصيل باش تبان حيه وتبان فيها الحركه بدون ما نكتر من التفاصيل. لذلك دائما استعمال اللون الاخضر غيدخل في هذه المساحات. انا درت في الخلفيه غابه. الان غادي نضيف على طبقه ديال الاشجار طبقه اخرى غنوزعها هي الاخيره، فيها اللون اصفر وابيض، ضفته على اللون الاخضر ونوزعها في شكل خفيف. لاحظوا ما غنديرهاش في المساحه كلها ديال الاشجار، ضربات فقط لتمس الاضاءه واللسعات الضوئيه اللي كتكون في الاشجار وفي هذه العناصر. لاحظوا ضربتها بفرشاة الانجولو المدوره. شوفوا كيفاش كتبان وكيفاش كتحدد ليا هاد الاضاءه
المنظر الطبيعي ديالي، وكتبدا تنهي ليا في التفاصيل ديال هذا المنظر. نوزع نفس اللون في المروج وفي الحقول باش نعطي تنوع مرة أخرى ونغني التنوع اللوني في هذا المنظر. دائما الضربات خفيفة ورائعة نحدد بها التفاصيل. الآن غندير لون أصفر وأبيض، ندير ضوء وبعض الرتوشات في القرميد غتبين لي التفاصيل ديال القرميد الفوق في سقف المنازل. شوفوا ضربات خفيفة ما غاديش نكترها، نحدد الخطوط من الجوانب ديال القرميد. فرشاة الأنجلو دقيقة في تحديد الخطوط، لاحظوا كيفاش كنحدد الخطوط. ندير واحد اللسعات ضوئية، نغني المساحة ديال النوافذ باللون برتقالي ممزوج باللون أسود. لاحظوا كيفاش كنوزعوا بنقاط وخطوط خفيفة، نملأ داك الفراغ باش تبان حتى الانعكاسات الضوئية. كذلك القرميد غندير ليه ظل لتحت باللون بني من الجوانب بخطوط، نفس الطريقة غادي نسلكها. وهذا اللون غنحاول نغني به هذه المساحة لتحت من المنظر، لون بني خفيف بنكهة البرتقالي. نحاول ندير بعض التضليلات في جوانب البيوت ونحدد فيها بعض الرتوشات. لاحظوا كيفاش كنحدد اللون وكيفاش كيغني لي هاد الواقعية لتحت. ثم باللون أسود وأزرق وبنفسجي غادي نحاول نوزع ظلال في الجبال، لأنني اكتشفت بأن الجبال خاصها شيء من الظل قوي. غنحاول نحددو في الفراغات اللي فيها المروج وفيها التحديدات الفوق بفرشاة الأنجلو. نوزع هاد الفراغات باش تبين لي القوة والحدة ديال لون العمق في الجبال. نحاول دائما نلتمس ما تبقى كأنني كنفيني وكندير فينيسيون للمنظر الطبيعي ديالي. بهاد الرتوشات كنكون تقريبا نهيت منظر طبيعي للجبال. أفضل طريقة لرسم الجبال أو أفضل فكرة لرسم الجبال بطريقة احترافية. شتو المراحل اللي دوزنا وشتو الطريقة ديال الرسم واكتشفتوا الأسرار والتقنيات. كنتمنى من الله تكونوا استفدتوا منها وخديتوا الجديد في هذا الدرس. ما تنسوش دائما اشتراك في القناة والضغط على زر لايك والبارطاج بين أحبابكم وأصدقائكم لتشجيع قناة مصدق رسم. تحياتي الخالصة لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.